مساء الخير عليكم أصدقائي. قصة اليوم من شخص شاف الجن بعينه بصحراء الطائف. ما أريد أحرق الأحداث عليكم. حطوا لي لايك على هذا الفيديو وصلوا لي على الحبيب المصطفى واذكروا لي الله يا جماعة الخير، لأن الجن على ذكرهم يحضرون. ويلا نبدي قصتنا. اسمي قصي. بأحد العطل بالشتاء قررت أطلع أنا وصديقي مشعل. الرحلة مال صيد وقنص. خذنا البنادق والسيارة واشترينا أغراض وبطانيات، وكانت الوضعية تمام التمام. أول ليلة عدت طبيعية والليلة الثانية كذلك، وباليوم الثالث غيرنا المكان مالنا تقريبا على الساعة 12 ورحنا نصيد بمكان وكان بيه صيد. وبعد صلاة العصر تقريبا طلبت من صاحبي يروح يجيب لنا عدة أغراض ونواقص احنا محتاجيها، ووافق يروح وقال لي ان شاء الله انا ما اتأخر عليك. وصعد بالسيارة وطلع، والمكان اللي كنا احنا بيه مكان منقطع وما بيه اتصال، لكن منصوبة خيمتنا وحتى عندنا مولد للكهرباء نازل، والسيارة فاضية ما بيها اي حاجة. كل الحاجات اللي كانت بيها موجودة بالارض مال الصحراء. المهم راح وتقريبا ساعة كاملة واكيد ما راح يرجع لان الطريق بعيد. بدت الاجواء يعني تمطر شوية وبعدها اشتد المطر اكثر، ومرة واحدة كبست المطرة كبسة مو قوية، واستمر المطر بحدود 20 دقيقة وزاد بعد اكثر. وفجأة وما احس غير المي يدخل علي للخيمة. صارت سيول بالصحراء، والاكل والاشياء اللي كانت بالارض والغراض كلها جرفها المي وراحت. وانا بذاك الوقت تبهدلت وكل تنقعت وطلعت برا واخذتني السيول كذلك. كانت ليلة من سابع المستحيلات انساها. ليلة مرعبة ومخيفة وباردة. اي شيء ارد اخليه على كتفي ماكو، كله راح بالمي وانعدم. وبعدها خفت السيول والمي اللي كان عالي شربت الرمال، وظليت بمكاني واقف انتظر صاحبي. جوالي ما اعرف بيه وين، الغراض انجرفت وواقف بنص الصحراء ولا عندي لا اضاءة ولا اي حاجة. وبعدها الحمد لله والشكر انجلت الغيوم اللي موجودة بالسماء. شايفين الغيوم اللي تمشي سريع؟ هاي اللي كانت يعني موجودة. شوية وكان اسمع صوت، ومن هنا بدأ الخوف والرعب. الصوت اللي سمعته صوت طفل رضيع جاي يبكي، والصوت عالي بعد وقريب مني. المهم فكرت اللحظة انه اكو ناس كانوا كاشتين بهالمكان او قريبين، واحتمال هالطفل هذا اخذ السيل وما مات وجابه. اساعده ولا ما اساعده؟ اصلا هو وينه؟ لا اخاف جن، خليني بمكاني. والصوت قام يعلى والبكاء مالته صار يشتد اكثر واكثر، وقمت امشي باتجاه الصوت لا على التعيين. والغيم كان يمشي. يوم اللي يغطي القمر الضوء يصير خافت جدا ومشوف، لكن يوم اللي يروح الضوء يصير عالي وتشوف قدامك. وكنت اشوف الكثبان الرملية وعدة اشياء موجودة بالارض. وعلى ضوء القمر اباوع بعيد اكو حاجة تتحرك بالارض عليها ما اعرف شنو لونها ابيض. بديت اتقرب ويمكن هذا الطفل، والصوت كان بعد عالي. يوم اللي وصلت وتقربت كأنه قطعة مال قماش بيضة وملفوفة، والصوت انقطع بعد. المهم تقربت وفعلا هذا طفل وبعده يزحف موجود على الأرض. شلته وطالعت بوجهه. كان شكله غريب، عيونه كأنه السواد بيها أكثر من البياض، لكن خلص بالنهاية طفل. المهم بديت أطالع بيه وأكلمه، لكن طفل صغير ورضيع أكيد ما راح يتكلم. وتلفت يمين ويسار شلون جاب السيل واخذ لهالمكان هذا واهله ما يدرون عنه، وشلون ظل عايش اصلا لان المي صار عالي. المهم ظليت حامله وبديت اتمشى، لكن الطفل كانت بيه فد حاله او حاجه غريبه. كان جسمه نار، وكل ما يعني احضنه ازيد حتى ادفي نفسي لان كانت حراره جسمه عاليه يبدي يطلع صوت ازيز كانه ازيز مال كهرباء. وانا جاي امشي مرة واحدة ما حسيت غير رجلي تدخل بمكان او فجوة، وبعدها سقطت انا وهالطفل هذا. ما اعرف وقعت بنقرة غميجة تقريبا الارتفاع مالها بحدود 3-4 متر، وكانت الارض صخرية وما اقدر اطلع ارفع راسي لي فوق. يوم اللي يروح الغيم يعني عن القمر
اشوف كأنه اكو احد يعني واقف يطالع بيه، والطفل اللي كنت انا ماسكه ما كان موجود، حتى القطعة مال القماش ما كانت موجودة، والمكان اللي انا انحصرت بيه كان مكان ضيق ويحبس الانفاس كأنه انبوب على قدي يعني. المهم كان المكان غريب، وكنت اشعر بألم برجلي قوي جدا، وانا اشوف هذا فوقاي، وقمت اقول له ساعدني طلعني منه. وانا اتكلم وياه واتكلم وياه، وفجأة واسمع صوت ثاني كأنه واحد جاي يتنفس يمي قريب. المكان ضيق ومستحيل ياخذ اثنين. ما اعرف شلون حسيت انه واحد يلزمني يعني من بطني ويعصر بطني قوي حيل. من شدة العصر حسيت انه امعائي راح تطلع من حلقي، وبعدها ما حسيت غير انسحب لفوق بطريقة غريبة، كأنه طرت وارتفعت عن الارض وطلعت من هاي الحفرة. وصار يجيني ألم قوي بعد، والألم كان بقدمي يعني من تحت ومن الجانب، ويوم اللي طالعت عليها يمكن منزله دم، لان مديت ايدي وشعرت بحروره. كنت يعني مثل الشخص اللي عقله ما موجود براسه، ساكت وما اعرف شنو اللي اسوي. الاشياء غريبه. هو الطفل وين راح؟ واللي طلعني ولزمني شنو؟ واللي كنت اشوفه فوق يطالعني منو هذا؟ بديت اتلفت يمين ويسار وما اشوف اي احد بالمكان. المهم وانا جاي اطالع اشوف اضاءة، والاضاءة مال نار بعيدة علي بحدود 500 الى 600 متر، لكن شي الارض عدلة اشوفها. قررت اروح لهناك واتأكد، اكيد اكو احد شاع النار. بعدين تذكرت من سابع المستحيلات بعد هاي السيول يقدر شخص يشعل نار، وقلت احتمال اكو شخص يعني حاط الغراض. المهم ما تحتاج تفكير طويل، لازم اروح واشوف واتأكد. بديت امشي ورجلي توجعني اكثر واكثر لغاية ما حسيت الوجع يصعد لي فوق، ومن شدة الألم صرخت بصوت عالي ونزلت على الأرض وقمت أزحف أريد أوصل النار. وفعلا وصلت. يوم اللي وصلت لقيت هالطفل هذا موجود قريب بجانب النار، واكو مرة قاعدة وجهها ما كان مكشوف، حاطة عليه قطعة من القماش ولونها أسود، والمرة كانت لابسة لبس أسود بالكامل. وطلبت من عندها المساعدة. صرت قريب يعني على النار، وكانت تقول لي اجلس خليك بهذا المكان لا تخاف راح أعالجك. قالت بس دني الكلمات، انت منين؟ ايش عندك هنا؟ لاكو سيارة؟ لاكو شي؟ الطفل هذا كان يطالعني. المهم لزمتني من قدمي وبدت تفر بيها، وانا اصرخ بصوت عالي واقولها توجع وتتركني. مرة ومرتين، وبعدها اجت وكانت تحط ايدها على وجهي. اول ما حطت ايدها على وجهي، شايفين الشخص لما يدخلون العمليات وياخذ بنج بثواني عديدة، وما شعرت بنفسي ابد. وبعدها ما صحيت الا الصبح، الشمس يا دوب طالعة علي بجو هم مغيم كذلك. وناظرت وطالعت برجلي كان بيها ألم خفيف. ناظرت بيها ولقيتها ملفوفة بقطعة من القماش اللي لونه أسود، وكانت ملفوفة يعني هواي لفات ما أعرف. المهم بديت أفتح بيها حتى أشوف شنو اللي صاير، وافتح بالقطعة مال القماش السوداء، وكان ألقى اللحاء مال الأشجار اللي مال النخيل اللي شكله يصير على شكل خيوط وملتصق ببعض. إذا ألقى صورة إله أخلي لكم إياه. المهم هم فتحته كذلك، هم كان ملفوف على قدمي. وبعدها لقيت قطعة من الورق، وما أعرف يمكن ورقة مال تين لأن كانت كبيرة، وعلى رجلي وملمسها خشن. يوم اللي شلتها لقيت مادة مثل الطين اليابس محطوط على الجرح، وقدمي ما بيها أي حاجة، بس احمرار قليل يعني بالمكان اللي أنا مضروب عليه أو المكان اللي التوه. وبديت أتلمسها ما بيها أي شي، بيها وجع خفيف. قمت وقفت عليها ما بيها أي حاجة، وبديت أتذكر الأحداث وأنا جاي أتلفت يمين ويسار يمشي علي الوقت، هو أنا وين سقطت. المهم بديت أتلفت وكان ألقى أشياء بعدها موجودة على الأرض، وشكلي راجع بالمكان مالتي نفسه اللي ضربته السيول. وأنا جاي أتلفت وأشوف سيارات من بعيد، والسيارات كان عددهن 3، ومن ضمنهن السيارة اللي راح بيها صاحبي مات وتقرب يمي جايب مساعدة وانقاذ إلي، وعلى أساس يعني يبلش من هذا المكان يدور، لأن الصحراء ضربتها سيول
قوية جدا. يوم اللي شافوني ما بي أي حاجة وبعدني بنفس المكان، اتفاجئوا ونقذوني وطلعوني، وبدأوا يسألوني يوم اللي وصلنا للشارع، ويقولوا لي شنو اللي صار وياك، وانت شلون ظليت عايش بسبب هاي السيول، والغراض وين، وشو انت بمكانك شلون رجعت للمكان. عبالهم السيول اخذتني وراحت. المهم قلت لهم ما ادري، لقيت طفل ونقذته، عبالهم هلوس، عبالهم حلمان، عبالهم فاقد الوعي. المهم صاحبي ما صدق وقال لي من سابع المستحيلات. شوفت قدمي وقال لي احتمال انضربت بحاجة، واحتمال انت تحلم، لكن انا ما كنت احلم. واللي صار وياي موقف حقيقي، لان بعدها ب5 ايام وانا بالبيت حلمت بالمرة نفس لان دايخ بهالموضوع. اجتني بالمنام وقالت لي اسمع، انا من الجن المسلم، وانت ساعدتني ونقذت ابني وشلته من الارض، وانا ممنوع علي اساعد انسان، لكن حبيت اكسر العادات والتقاليد اللي عندنا، يعني حتى الجن عندهم عادات وتقاليد، وقلت اساعدك وساعدتك هاي المرة الاخيرة اللي تشوفني بيها، ولا تحير بالموضوع ولا اي حاجة. اكو جن مسلم يساعد البشر وانا وحدة من عندهم، جيت ساعدتك، واحتمال هاي المساعدة راح تأذيني، لكن خلص جيت بس اقول لك واروح بعد ما اظهر الك مرة ثانية. وبالحلم يوم اللي ظهرت الي ظهرت عبارة عن قطعة سوداء، ويوم اللي قعدت وانا اتنفس بالقوة، وصدري يوجعني وتعبان وما اعرف شنو اللي حدث وياي. هل فعلا هي من الجن المسلم وساعدتني؟ زين انا ساعدتها بشنو؟ معقولة الجن هذا شكلهم، او هذا الطفل يعني من الجن كان متشكل؟ ما عرفت القصة كلها وبيها علامات استفهام هواي. يا ريت انتو تكتبوا لي اللي صار ويا شنو. ولهنا أنا وتنتهي قصتنا اليوم. اذا عجبتكم ادعموني بلايك، اشتركوا لي بالقناة، فعلوا لي زر الجرس، وانتظروني غدا بقصة جديدة ان شاء الله.